السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي تحضر معكم اختي المسمن، كيجي زوين بزاف وكيجي رائع. غادي ندوز معكم الطريقه ديال التحضير. هنا في القصعه نتوما كتشوفوا راه داير الدقيق الابيض والدقيق القمح صافي، والماء وراه كتعجن دابا. هنا كتزيد واحد المعلقه كبيره ديال الزيت العاديه باش كيجي لنا المسمن، كيجي زوين، كيجي فتي. واحد شويه ديال الملحه صافي، وغادي تكمل العجينه نتاعها صافي. كتبقى هكا كتعلق فيها. هنا راح كنطيبوا المسمن البنات. هانتوما كتشوفوا اختي راه دارتهم هكا، درت مدورين ودرت المربعين. شوفوا تبارك الله شحال كيتفخ، كيجي زوين. درت نص مربعين ونص هكا مدورين. هانتوما المشاهدين، داك المسمن اللي طيبنا معكم اللي دارت اختي، هانتوما كتشوفوا تبارك الله كيجي زوين مع بريد نتاع اتاي وزويته بلديه والكونفيتور وخبيز ديال الشعر. هانتوما كتشوفوا وهاد الاجواء هكا، هانتوما كتشوفوا الاجواء ديال الشتا تبارك الله. الجو غزال مع الطبيعه رائعه البنات وكلشي زوين. هانتوما كتشوفوا اختي راه كتكمل لكم اتاي، راه ما قنعش كاس واحد، قالت لي خليني نكمل باتاي.
قلبها كبير. ها انتما كتشوفوا المشاهدين، كتكون مرحبا بكم. إلا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.